مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم على قناة شاشا كوكينغ. اليوم جيتكم بورق تاع الشخشوخة، نقولهم الرقاق ولا الفتات ولا كل منطقة واش يقولوا لهم. هاملك كما راكم تشوفوا هنايا، هنا كل دائرة راكم تشوفوا فيها طزينة، فيها 12 ورقة. شوفوا هاملك درت هذا الفيديو طلبا من متتبعات دياولي، قالوا لي ورينا الطريقة والكيفية كيفاش. ان شاء الله نوصل لكم برك الكيفية والطريقة. فيديو قصير ظريف هاملك كما راكم تشوفوا. هنايا تشوفوا فيهم كبار، خاطر انا الدورة تاع الطاوه ديالي شوية كبيرة. كانت عندي طلبية خدمتها معكم، طلبية تاع 4 كيلو خدمتها معكم. شوفوا هنايا هاني نطمهم، دوك نوزنهم لكم وتشوفوا كل طزينه شحال تجي فيها من غرام. هاي لك كل طزينه هاي لك تجي فيها à peu près 600، هنا جاتني 638. كل طزينه واش تجي فيها؟ هادو زوج طزازن، هنا جاتها 4 كيلو شوية، بصح معليش. ما هنا درتهم في الساشيات كامل، غلفوهم مليح باش ما ييبسوش. نبداو على بركة الله. هنا هذا الفيديو كنت déjà حطيته في القناة ديالي، ما كي كنت نخدم فيها برك باش تشوفوا. toujours كي تجو تحطوها في الطاوه برك يديكم لازم تجبدوهم les côtés باش ما تجيكمش بالطول، تجيكم على دورة الطاوه. شوفوا هنا راني نعجن فيها. هنا درت سميد، هنا درت كيلو، درت انا نشوفوا انا نخدم 900 غرام سميد هذاك agrandi الرقيق، ونزيد له 100 غرام فرينه باش ترفد لي برك الدقيق. نخاف كي ما يكونش فيها العلك، وما الفرينة تعاونني في هذا الدقيق هدايا. مع 20 في الكيلو ديروا 20 غرام تاع ملح وطموها بالماء كما كنتو تشوفوا هنايا. انا هنايا نخدم اني نعجن في كيلو، انا ما نعجن ب3 كيلو. هذه درتها لكم برك باش تشوفوا برك كيفية العجين. انا كي نخدم toujours نعجن ب3 كيلو. كي تكون عندي طلبية بزاف، كي تكون عندي قليله ندير بالكيلو. هنا راني ما درت لا ما لا والو، طميتها خليتها تريح. كي طميتها خليتها تريح à peu près ربع ساعة، ومن بعدك درك بديت نعجن فيها. انا الماء ما نديرش خطره الاولى، نعجن مليح باليبوسيه كما كنتو تشوفوا هنايا. الماء ما درتش، وتعجنوا كي اني وريت لكم تعجنوا بيديكم ماشي تقطعوه. دوك هنا نبدا نزيد لها في الماء ونعجن. هاني نعرك فيها هنايا. درك هاد المرحلة ديروا بشوية، شوفوا الماء شوية والعريك بزاف باش نتفاهموا هنايا. الماء شوية والعريك بزاف، ماشي تحط دخلوا لها بزاف الماء وتتنطلق معاكم وتروح فيها، ما تقدروش تعجنوها من بعد، ما تنعجنش وتجيكم ماشي مليحة. ومن بعدك كي تجوا تحلوها تتقطع لكم في الطاوه ديالكم. اني فهمتكم، قلنا الماء شوية والعريك بزاف. انا à peu près هنايا انا نعرك، ما نكذبش عليكم، نحب نعرك عجينتي لازم تكون ملساء، تكون معروكه مليح. الحبة تاع الدقيق لازم تموت، تكون ميته، لازم تقتلوها حبه الدقيق. انا هنايا راني نعجن بالعملية التقليدية، ما نديرش هذوك les astuces ولا مانيش عارفه انا هذوك اللي راهم يحطوا فيهم، لا غالب انا نخدم هكذا تقليدي في تقليدي. فيها تعب شوية بصح هذه هي نخدم خدمتي، هذه هي. لازم توجدوا شوية عضلات ولا غير ساعات كي نبدا نعرك ننسى روحي، نعرك اكثر من اللازم، يجوني كامل افكار وش خدرت وش ما درتش، نخمم على اللي فات وعلى مانيش عارفه الا نتوما كيما انا. mais دائما في العجين سبحان الله كي نبدا نعجن ننسى روحي. شوفوا نبابل، هاي هنا بدات دير نبابل. انا راني مسرعة الفيديو parce que انا بطيت هنايا، ما حبيتش نطول معاكم، بصح سرعتو بزاف الفيديو هنايا. راكم تشوفوا في يديا كاين يد زرقاء على يد، هذيك اليد اللي تحرقت لي، هاي برات لي دركا. سمحوا لي برك، الله غالب، كاين يد، شتو اليد هذه في ال côté منا راهي زرق على اليد الاخرى. راني نوريكم هنا في نبابل، تكون دير حتى نتواسي لكم نبابل وتولي تترتق في يديكم العجينة. وكل وحده كيفاش تعرك دوك العريك، كل وحده ولا les astuces تاعها وكيفاش تخرج عليها. mais قالي قلت لكم il faut العريك بزاف والماء شوية، ماشي شوية سما ما ديروش الماء، يعني نفهمكم كي ديروا الماء عركوا بزاف ومن بعدك ديروا الماء وعركيها مليح حتى تقتلي لها هذيك الحبة تاع الدقيق. ولا غير اللي شافوا الفيديو ديالي في les pages عم لهم خدمتها بالفارينه، هي ماشي بالفارينه، هاولي كيما راكم تشوفوا بالدقيق agrandif رقيق. هاي لك هنا كملتها، شفتوا العجينة كش ولات بيضة، مع الاول كانت صفراء ودوك هاي ولات، شوفوا راني شعلت هنا الضو، دوك هاي ولات بيضة كيما راكم تشوفوا. شوفوا هنا اللوزات اللي نديرهم تاع الفطاير à peu près. normalement الا كانت الطاوه تاعكم صغيرة ديروها 40 45، كما انا الطاوه تاعي كبيرة نديرها 50 حتى 60. ما تشوفوش هادو هنا كنت حندير محاجب، درتهم كبار هنايا، هذاك الكيلو هذاك كنت حندير به المحاجب، درتهم شوية كبار، ماشي كيما تاع الوزن تاعهم، ماشي كيما الوزن تاع الرقاق تاع الورق تاع الشخشوخه، هنا يكونوا شوية كبار تاع المحاجب. دوك نوريكم الاخرين تاع الفطاير كيفاش عاملين. هنا غطيوها، لازم toujours تغطيوها على الهواء وتخليوها تريح، كل ما تريح مليح تخرج لكم النتيجة مليح. هنا هامليك هادو اللي فاتوا اللي كنت خدمتهم، هنا ريحهم تلقوا شوية روحهم، تشوفوها شوية كبيرة، هي مش كبيرة، هي وزنها 50 à peu près 55 للوحدة، parce que الطاوه تاعي قلت لكم انا كبيرة. دوك انا وريت لكم الطريقة وانتم تعرفوا حسابكم وكيفاش الطاوه ديالكم. شوفوا هنا اني بديت نحل فيها. هنا التصوير ما عرفتش كيفاش نصور، حتى جا الزوج تاعي شد لي التليفون باش صور لي باش شوفوا كيفاش تحلوها. وقتلوا دائما هذوك الحواشي هذوك قتلوهم، لازم هما اللي تعبزوهم تقتلوهم باش ما تجيكمش فيها الحاشية. شوفوا هنا راني نقلبها، هنا بديت نخدم. وطيبوها شوية مليح خاطر راح تقعد تمدوها كي تحطيها. شوف تجبدي يديك les côtés باش تجيكم على دوره الطاوه ديالكم، ماشي تروحوا ترموها وتجبدوا يديكم للقدام، لا لا، يديكم في les côtés، تجبدوا يديكم les côtés. نعاود معكم واحدة اخرى. هنا ما تحلوش هكذا للطول، راني نوريكم بيدي، حلوها على الدورة، حلوها في les côtés منا ومن على يد، فهمت، على يديكم. ولازم تقتلوا الحاشية هذيك. وكل وحده والطريقة تاعها كيفاش. انا هنا وريت لكم كيفاش نخدم. هنا نقلبها ونجي نحط الاخرى. هنا بعيدة عليا شوية وهكذا كاني فيلميت. voilà تجبدوا يديكم les côtés ومن بعدك voilà تجبدوها هكذا، تجيكم على دوره الطاوه ديالكم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا خفيف ظريف، وريت لكم برك كيفاش نخدم الورق كي طلبتوهم مني. دوك نوري لكم تاني الدقيق، هاوليك دقيق agrandif، انا نشري بال25 كيلو هاوليك normalement رقيق. انا حوست هنا على كلمة رقيق ما صبتهاش، هي تجي في ال ticket كي تقطعوها وراح لينا ال ticket هذاك. و abonnez على القناة، ديروا les likes les commentaires، فعلوا الجرس باش كل جديد يلحقكم، وما تنسونيش بلي الاشتراكات تاعكم باش نطلعوا لي القناة تاعي. ان شاء الله تطلع القناة تاعي وتزيدوا تشوفوا ما خير وما خير من الفيديوهات، ونقدم لكم الحاجة اللي تنفعكم ان شاء الله يا ربي. هاوليك شوفوا الدقيق كيفاش رقيق هاوليك. نخليكم مع السلامة.